بالنسنس يوتيوبر مغربي معروف بالمحتوى الخطير اللي كيقدمه بعدد متابعين كيوصل قرابة 2 ملايين على اليوتيوب ومليون واحد على الفيسبوك. بالنسنس ولا ايوب، وكيف ما قلت معروف بالمحتوى الخطير والفريد اللي ممكن نقولوا بلي حتى واحد ما كيدير فحالو في المغرب، وصراحة كيقدم فيه واحد المستوى اللي واعر ديال بصح. بالنسنس معروف بالمغامرات الخطيرة اللي كيدير، بحال مثلا تقدر تلقاه هابط لشي بير اللي غارق بزاف، اولا تقدر تلقاه ناعس في شي قبر مثلا، وتقدر حتى تلقاه مطيب الراس ديال شي حمار وتيقصي فيه. وخليني من داكشي ديال ناسيونال جيوغرافيك وفريق مختص ومعدات حديثه وكاميرات وداك التخربيق كامل ما كاينش. بالنسنس كيدير هاد المغامرات غير بوحدو، مع كاميرا فيها 360 درجه و pile، وغير بهاد المعدات البسيطة بالنسنس كيدير مغامرات اللي واعرة وكتحبس الانفاس وكتخلي الشعر ديال يدك يوقف وانت كتفرج في داكشي اللي كيدير بالنسنس. وهاد الاخير مبلي بشي حاجة اللي سميتها الجنون، حيت في اي فيديو ديالو غتلقاه كيقول الا كنتو هنا عطيوني شي اشارة، ولكن ما كيلقى حتى اشارة. ما عرفت انا واش هاد خونا هذا من نيت، واش علاش كيقلب اصاحبي؟ الناس كيقلبوا على الفلوس، كيقلبوا على راحة البال، وبالنسنس كيقلب على لا حول ولا قوة الا بالله. mais بالنسنس غادي يحط فيديو قبل نهار او لا قبل يومين، دابا ما عرفتش انا امتى غادي نحط الفيديو. واخيرا غادي يتحقق ليه الحلم ديالو، حيت غيتلاقى بداكشي اللي كان كيقلب عليه، ولكن داكشي اللي طرا ليه خطير وكيخلع ديال بصح، ومتاكد باللي غادي يخلعك حتى انت وغادي يخلي الشعر ديال يدك يوقف فالسوف. بالنسنس شنو كان تيدير في داك الفيديو، so تبع معايا حتى الاخر باش تفهم كلشي مزيان. بالنسنس بعد ما بقاو المتابعين ديالو كيبيعوا العجل وكيطلبوا منه بزاف ديال الناس يمشي لواحد المستشفى مهجور من ايامات الاستعمار الفرنسي في المغرب. المهم بالنسنس قرر يمشي لديك المستشفى، وهاد المرة كان موجد واحد الخطة جهنميه، حيت كان مدي معاه واحد ال baffe كبير شوية وناوي يطلق فيه القران باش يحرق داكشي اللي على بالي وبالك. بنادم كيفاش يفكر، كيفاش كيفكر هاد بالنسناس هذا، لا راه الجنون خصهم يسلموا ولا شافوا بالنسناس. المهم بالنسناس مشى تما ودخل وبقى كيدور وكيستكشف داك المستشفى، وبدا كيقول الهضرة ديال ديما الا كنتو هنا جاوبوني وفين كام وعطوني شي اشارة و الى اخره. اليوم غادي نبدا بالحرق. اول حاجة الا كان شي واحد فيكم هنايا يعطيني شي اشارة قبل ما نطلق القران، انا دابا نبهتكم. المهم بقى كيقول ديك الهضرة ويعاودها وطلق ليهم القران، وفعلا من بعد ما بقى كيقول الا كنتو هنا اعطوني شي اشارة، جاتو الاشارة الاولى. ما يفرقون به بين الله اكبر، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الله اكبر. ولكن واش خونا بالنسنس غيحبس؟ بطبيعة الحال راه داكشي اللي كيقلب عليه هو. المهم كمل وبقى هكا وعاود طلب اشارة عاوتاني، وما عطلوش وردوا عليه في البلاصة وعطاو اشارة، وهادشي غير ما زاد حمسو باش يزيد يتعمق تما. المهم وهو هربان بعد ما سمع الاشارة ديالهم غادي يتلاقى بواحد القط اللي كحل كان هربان. حبيبنا بالنسنس لقى علاش كيقلب، اذا زايا. المهم داك القط غادي يتخزن ليه ورا واحد الباب ديال واحد الطواليط قديمة حتى هي في داك المستشفى تما. وشنو زعما صاحبو مشى وخلى داك القط في راحته؟ لا لا يا عزيزي المشاهد، بقى كيحاول يفرقع داك الباب ويهرسو ويدخل عليه، وبقى كيحاول يحاول حتى فرقع داك الباب ودخل على داك المش، وبقى كيخلع فيه ويضرب فيه ويسولو كيقول ليه واش انت جن، كيتسنى يجاوبو، وبقى مطايف معاه. وبالنسنس حاول يهزو ويخرجو من القنت اللي كان مخشي فيه داك المش، ولكن غتوقع الكارثة. بالنسنس وهو كيحاول يخرج داك المش كيحس بحال ضربو الضو في دارو، وخرج كيجري وبقى كينقز تما شوية، وهو يدور ظهرو للكاميرا وكتبان فيه واحد الضربة على اليمين وضربه على اليسار اللي كبار في دارو، بحال تقول جا شي واحد من اللور وحط عليه ضفرانو بيديه بجوج وهبطو بشي قمشه من الفوق حتى لتحت في دارو. داري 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 داري. داري داري داري. وتما فين غادي يحبس الفيديو ديال بالنسنس، وبالنسنس ما قدرش انه يهضر ولا يكمل الفيديو ولا يبين وجهه، وغادي يكتب ليهم غير كتابه في ال background، غادي يكتب ليهم سمحوا لي ما قدرتش نكمل الفيديو، راه ضرني داري وما قدرتش نكمل الفيديو، سمحوا لي بزاف. هادشي باش سال الفيديو ديال بالنسنس. وهنا عزيزي المشاهد غنكون وصلنا حتى الاخر ديال الفيديو ديالنا، ولكن قبل ما نكملوا ما تنساش تخلي لي الراي ديالك في هادشي اللي كيدير بالنسنس، وشنو تيبان لك فيه، واش يستحق لقب احسن مغامر، والسؤال الاهم واش زعما يكون هذاك اللي ضربو لظهرو جن. وهكا غادي نكون وصلنا للاخر. الا وصلتي معايا حتى لهنا هبط كتب ليا بالنسنس واعر في كومونتيرات، وما تنساش دير like. و subscribe راه ضروري ضروري، راه دايرين واحد التحدي خصنا نوصلوا 1000 subscribe قبل راس العام، وما بقاش لينا بزاف، راه شهر دغيا غادي يدوز، خصنا دغيا نوصلوا ل 1000 abonnés. وزيروا معنا الدراري، هذا ما كان، تهلاو ليا في راسكم.